أنا متأكد أنتم سمعتوا مكان اسمه مثلث برمودا، منطقة وسط المحيط الأطلسي تحديدا بين ميامي، فلوريدا، وجزر برمودا وبورتوريكو. هاي المناطق القريبة منها. هاي المنطقة مو طبيعية، بيها أسرار وألغاز غامضة لحد اليوم ما لها تفسير، وعلى مر العقود ما لقوا أي تفسير لها، وبالأخص الحوادث الغريبة صارت لي من اختفاء الطائرات والسفن والأشخاص اللي يوصلوا للمكان، بحيث دائما ما يحصلون أي شيء، لا إشارة استغاثة ولا أثر. يوم 5 كانون الأول سنة 1945، 5 طيارات حربية أمريكية من نوع افنجر طلعت بمهمة تدريب روتينية وقيادة الضابط تشارلز تايلور. كل شيء بدأ طبيعي، بدأ تايلور ينادي بجهاز الاستغاثة والنداء بشكل مرعب وخايف من شغله، ويحاول يبلغ مركز القيادة بالآتي. بعد هذا الأمر الطيارات الخمسة اختفت وياها 14 طيار. بعدها بكم ساعة طيارات الإنقاذ راحت تدور عليهم، وهاي الطيارة يا جماعة الخير أيضا ما سلمت مثلث برمودا، أيضا راحت وما رجعت، وبيها حوالي 13 نفر. ومنها يا جماعة الخير بدأت أسطورة مثلث برمودا أو لعنة برمودا. 1963 السفينة البحرية الأمريكية USS ريشر، أتمنى الطاقة صحيحة، اختفت يا جماعة الخير، ولا واحد من الطاقم مع عددهم يا جماعة الخير 130 طلع منها سالم، واختفوا هو والسفينة أيضا. وهاي ما كانت آخر رحلة تختفي، لأن ب 1978 طيارة خاصة صغيرة كان صاعد بها فريدي فاونتيش طفت فوق المحيط قبل لا تختفي، بلغ بالراديو. 1991 طيارة من نوع جرومان كوغر جيت اختفت أيضا من الرادار، وياها شخصين وما لقوا لهم أي أثر. هنا يا جماعة الخير بدأت النظريات والعلماء والمحققين يحققون بالشي الصار ويفرضون على الأمور الموجودة، وعندنا كم نظرية منهن. أول واحدة تقول بعض العلماء يقولون المنطقة بيها تيارات قوية وموجات مفاجئة، واكو نظرية عن انفجار غاز الميثان من قاع البحر. الغاز يقدر يخلي السفن تغوص مثل الحجر، هذا أول واحدة. الثاني النظرية تقول أنه مثلث برمودا واحد من الأماكن القليلة بالعالم اللي بيها انحراف مغناطيسي، يعني البوصلة تشتغل غلط ولا تنتهي عن الطريق. أما النظرية الثالثة في نظريات المؤامرة اللي بيها دائما طرف ثالث. بعض الناس يعتقدون ان اكو هناك قاعدات فضائية او بوابات زمنية تبلع اي شيء يدخله، ويقولون حتى اطلانتس، مدينة اطلانتس الغارقة موجودة بهاي المنطقة. اخر وحدة هي النظرية تقدر تعتبرها طبيعية، ان الطقس المحيطات يتغير فجأة وممكن يضربون السفن بعواصف وعاصير مفاجئة، خاصة هاي المنطقة مشهورة بهاي التغيرات السريعة، فهذا يعتبر اكثر نظرية بيسك او طبيعية، شيء عادي. اما العلماء كان لهم رأي، يقول العلماء اكو هواي حوادث جاي تصير بمناطق ثانية من العالم، بس احنا ما جاي نسلط الضوء الا على مثلث برمودا بسبب الاعلام كبر السالفة. بس بنفس الوقت لحد اليوم اكو حوادث غريبة صارت في المنطقة ما لها تفسير، اي بمعنى اكو هاي الامور جاي يصير نفس الشيء بس بغير اماكن، بس اعلام مركز على مثلث برمودا. نفس الوقت مثلث برمودا ايضا يعتبر شيء غريب وسري، فهذا التفسير لهم. فيا جماعة الخير، هل مثلث برمودا لعنة او موجود الامور جاي تصير بها طبيعية او شيء عادي؟ الناس صراحة يختلفون من واحد لواحد، وشخصيا مني الك لغيرك. هل تريد تصدق؟ ما تقدر. تريد تكذب؟ ايضا ما تقدر. انا كاشخاص عاديين متابعين الاخبار ومن يوتيوبر فاكيد ما تصلنا معلومة كاملة، واكيد راح يتصلنا اغلاط بصحيح وما تقدر تلمها. فالحل الوحيد هو تاخذ جنودتك وتروح تسافر. قدرت عليها خيرا على خير، ما قدرت الله وياك.